السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مبروك يا زملكاوية. بس أنا زعلان بصراحة، مش إحنا الفرقة اللي تفرح بمكسب وخلاص. الحمد لله ركبنا الدوري ونستحق كده وزيادة. لكن ليه كنا بادئين الماتش مليون على 10؟ أول 10 دقايق ربع ساعة زي الفل وجايبين جون وراكبين الماتش وهوب حالة طرد مستحقة. ليه يا شحات؟ أنا عارف إن أنت عندك حماسة وأنا بحبك، أنت كلاعب محترم وراجل وعندك روح، وانا عارف ان هم مربينا في النادي على الحماسه، وكنا واحنا ناشئين صغيرين لو التمرين خلص والمدرب الله يرحمهم بقى كابتن بدر حداد ولا كابتن منير كمال ولا اي كابتن من الكباتن كان يقول واحد اتنين تلاته، دي لو كلمه زمالك ما طلعتش مننا هزت استاد حلمي زموره نجري 15 لفه عقاب. لكن فين الخبره؟ انت دلوقتي راجل لعيب دولي، ليه ترجع فرقه تاني للماتش وتحبط زمايلك؟ نمرة اتنين يا كابتن معتمد، انا بتغزل فيك وبقول انت مليون على 10 ولغايه دلوقتي انت 10 على 10، بس في تغييرات اتاخرت قوي يا كابتن. التغييرات اتاخرت، يعني انت شايف دلوقتي شيكوبانزا تايه من اول الماتش، ليه استنى معاه؟ ليه بقى اعدي بيه الدقيقه 60 ليه؟ ودلوقتي انا بتكلم في حاجه تانية خالص. احنا دلوقتي بنركب الدوري، اي نقطه الناس هتزيط علينا وهيحصل احباط للفرقه و الى اخره. انا ما بحبش اطبل وما بحبش، يعني زي ما الماتش اللي فات رقصت الحمد لله من الفرحه. الماتش ده انا زعلان، مش احنا الفرقه ولا الجمهور اللي بيفرح بمكسب وخلاص خالص. احنا في موسم من المواسم كسبنا نسيج حلوان 9، الدور التاني كسبنا 2 واللعيبه خارجين ما حيناهمش، مش عشان عدد الاهداف، عشان كان المستوى وحش وكان فيه استهتار. النهارده في لعيبه بتلعب يعني تحس ان هم ايه، يعني الثقه بدات تبقى بزياده شويه، الغرور بدا يوصل. يعني انا ما بحبش كده، ده احنا بنتغزل في روحكم في بطولتكم، انتوا بتلعبوا باقل امكانيات، ليه تزنونا الماتش كده ونفضل لاخر ثانيه مضغوطين؟ والنهارده المهدي سليمان شابوه تعظيم سلام. انا اعتقد، يعني انا بعمل لكم الفيديو لسه ما اعرفش مين مان اوف ذا ماتش، انا اعتقد ان مهدي سليمان اللي يستحقها بصراحه. شيكوبانزا خلص على محمود بن تايك الشوط الاولاني، الراجل بيلعب لوحده والتاني تايه خالص، ما ينفعش يا جماعه. يا كابتن معتمد، ما تخليش المكسب يغرك يا كابتن، انا مش قصدي ان انت تتغر غرور، لا، يعني المكسب ما تخلوش يتغاضى عن عيوب اللي انت شايفها بعينيك، انت ما شاء الله عليك. ويا رجاله العبوا بالروح اللي احنا عايزينها بينكم. النهارده الماتش نكسب 4-5 مستريح، هم يضيعوا علينا جون واتنين ليه؟ لا ما ينفعش. نركز، احنا فاضل لنا ماتش في المرحله الاخيره وبعد كده مطوشه ضرب نار. هتلاعب بيراميدز تاني وهتلاعب سيراميكا تاني وهتلاعب الاهلي تاني فاهم؟ المكسب بخطوه كبيره للبطوله. انا فعلا المره دي انا بعمل فيديو وانا حزين والله. انا عن نفسي ما بفرحش بمكسب للزمالك من غير مستوى. في ناس تانية بتشحت المكسب وتفرح وتزيط وتقول احنا احسن نادي في الكره الارضيه وفي النجوم الاخرى، احنا مش شبههم. احنا لو ما كسبناش وتمتعنا بحس ان احنا ما كسبناش، وده حال جمهور الزمالك كله مش انا بس. لا انا النهارده يعني فرحان الحمد لله المكسب والف حمد وشكر ليك يا رب، بس زعلان لان كان المفروض يطلع الماتش احسن من كده بكتير ونكسر الدنيا. يمكن النهارده دي رساله من المولى عز وجل وتحذير حصل عشان الفرقه تفوق، والكابتن معتمد يركز معاهم اكتر من كده ويفهمهم ان الدنيا مش سهله. الواقعه هتلاقوا سكاكين اعلام وتريقه واحباط ليه؟ يا جماعه بالله عليكم ركزوا. الف مبروك والف مليون مبروك يا زملكاويه وجمهور الزمالك كالعاده. النهارده رقم واحد المهدي سليمان تعظيم سلام، انت النهارده جبت المكسب بعد ربنا. وعموما الف مليون مبروك. السلام عليكم ورحمه الله.